يا اخي، الازدحام ببغداد يراد له هليكوبتر. انت تسمعني لو نمت؟ راسي دينفجر يا باروق، بس خليني غمض دقيقة دقيقة بس. ليلى، احنا وين؟ يا روحي، ليش عفتني؟ مشتاقت لك. أنا هم مشتاق. ولك اصحى، تتبس الهواء، تخبلت، وصلنا للمنطقة. شو هذا؟ بوزك بعد مثبت، اخ سريع، قوم ارتب. الله يلعنك، سويت لي فشله. بلسك باروك، قطعت أجمل لحظة بحياتي. كان حلم بس حسيته حقيقي، ريحته بعدها بخشمي. والله ما أدري شبيك. امشي يا باروك، خلينا نوصل. ليكو. هذا هو البيت، الباب الأخضر المصدي. الحلم أكد لي شيء واحد، أنا وليلي بينا كيمياء مو طبيعية، لازم أعرف السر. هو أنت هنا حقا؟ بابا، ماما، بابا، الحرامي رجع. نفس العيون، عيون ليلى.